السلام عليكم طلاب، يا رب تكونوا بصحة وبسلامة. اليوم محاضرتنا تكون about the antimicrobial drug therapy. تذكرون طلاب احنا بالمحاضرات السابقة تكلمنا على الباثوجينيسيس of bacteria and discuss different type of pathogenesis and how the bacteria cause a disease in the human. محاضرتنا اليوم راح نتكلم على الانتيميكروبيال drugs، يعني التريتمنت of the bacteria. كل احنا نعرف أو انتم سامعين انه الانتيبايوتكس هي التريتمنت of bacteria. تختلف طبعا عن الفيروس، يعني الانتيبايوتكس تأثر على البكتيريا وما تأثر على الفيروس. طبعا أنا كل مرة بالأول سلايد بالمحاضرة أكتب لكم الأوبجكتيفز، يعني الشغلات اللي إحنا لازم نعرفها عن المحاضرة. بالبداية راح أشرح لكم بعض المصطلحات اللي يمكن تصادفكم about the antimicrobial drugs. أول شيء إنه لازم نعرف شنو الانتيبايوتيك. الانتيبايوتيك refer to substances that are of biological origin، يعني المادة اللي هي نحصل عليها من البيولوجيكال origin، يعني من other bacteria، من الفنغس. الكيموثيرابيوتيك agent هي synthetic chemical، يعني بعض المواد إنه يسووا لها modification and synthesis حتى تتحول إلى drugs. طبعا إحنا دائما لازم نميز بين الانتيبيوتيك اللي هي chemically modified biological products وبين chemically synthesized biological products. طبعا عندنا الانتيبيوتيك انحصله من البكتيريا لو من الفنغس، يسوون عليه modification يحولوه إلى chemotherapeutic agent. يعني الشيء الأصلي اللي يحصلوه من البكتيريا، يعني اللي هو عبارة عن antibiotics، راح يسووا له modification، يضيفوا له عدة عوامل بحيث يحصلون على different generation from antibiotic. المصطلح الثاني اللي هو الامبيريك ثيرابي. شنو معنات الامبيريك ثيرابي؟ antibiotic معناه إنه الانتيبيوتيك given to the patient before the organism infected of the patient is identified. يعني معناته إنه إذا إجا عندنا البيشنت وكان هو emergency case، يعني حالته خطرة، فإحنا لازم ننطي انتيبيوتيك قبل ما نعرف المايكرو أورجانيزم، لأنه ما معقول إنه ننتظر 24 ساعة إلى أن نسوي التحليل ونسوي الإكزامينيشن للسبيسيمن حتى نعرف المايكرو أورجانيزم. هذا كله wasting time، وهو البيشنت يمكن life threaten أو emergency case. فبهاي الحالة ننطي إدراج، نسميه empiric therapy، يعني with broad spectrum، يشتغل نخمن إنه هذا المرض مثل عنده التهاب مجاري بولية أو عنده سحايا meningitis، فإحنا نعطي علاج انتيبيوتيك نخمن من خلال معلوماتنا عن المرض وعن الكلينيكال فيتشر، نشوف من المحتمل إنه المايكرو أورجانيزم يسبب لنا هذا المرض، فنعطي إدراج with broad spectrum، يعني يشتغل على wide range of the bacteria، وبعدين
إلى أن تطلع لنا النتيجة مالت التحليل الكالتشر والسنسيتيفيتي. راح نحول هذا الإدراك إلى definitive therapy. شنو definitive therapy؟ يعني إدراك خاص بالمايكرو أورجانيزم اللي طلعت لنا بالتحليل. فإحنا كل infectious disease لازم، خاصة البكتيريا، لازم نسحب specimen. مثل إذا عندنا urinary tract infection لازم ناخذ يورين، إذا عندنا مثل دياريا ناخذ ستول، مثل إذا عندنا كف وسبيوتم لازم ناخذ السبيوتم ونسوي لها تحليل. فإحنا لازم ناخذ السبيسيمن قبل ما نعطي الأنتيبيوتيك. فإحنا ناخذ السبيسيمن ونعطي الأنتيبيوتيك وبعدين نوديها للتحليل. إذا التحليل طلع لنا المايكرو أورجانيزم سبيسيفيك، نحول التريتمنت مالتنا من برود سبكترم إلى نورو سبكترم، يعني خاص بالبكتيريا. الموضوع الثاني أو المصطلح الثاني اللي لازم تعرفوه هو الثيرابيوتيك إندكس. الثيرابيوتيك إندكس معناته هو الريشيو between dose toxic to the host to the effective therapeutic dose. يعني إحنا لازم نقسم التوكسيك دوز على ثيرابيوتيك دوز، يطلع لنا ثيرابيوتيك إندكس. كل ما كان الثيرابيوتيك إندكس عالي كل ما إنه هو يكون a better antibiotics. الآن راح نشرح الفيتشر of the antimicrobial drugs. الانتيميكروبيال طبعا إحنا بما إن إحنا بكتيريولوجي راح نحكي على الانتيبيوتكس. الانتيبيوتكس اللي هي التريتمنت of the bacteria. طبعا الفيروس إلها انتي فيرال دراجز، الباراسايت إلها انتي باراسايت دراج. فالبكتيريا هي الدراج مالتها هو الانتيبيوتكس. راح نشوف شنو خصائص الانتيبيوتكس. أول كاركترستيك فيتشر للأنتيبيوتيك هي selective toxicity. معناته إنه كل الأنتيبيوتيك راح تكون with great harm to the microorganism than to host. يعني هي إلها فد selective toxicity للبكتيريا بحيث تأثر على البكتيريا وما تأثر على الهوست. وهاي خاصية كلش مهمة بالنسبة للأنتيبيوتيك. يعني إحنا من ناخذ أنتيبيوتيك لأي مرض، هذا الأنتيبيوتيك راح يروح وين؟ يروح على البكتيريا بحيث ما يأثر على الهوست. طبعا وهاي هي الكاركترستيك اللي ميزت الأنتيبيوتيك عن الديسإنفكتنت. طبعا ودائما إحنا أو المتعارف عليه إنه كل الأنتيبيوتيك تكون low toxicity، يعني ما تأثر، ما تكون توكسيك كلش هواي على الهيومن، على الهوست، إلا إذا كانت في حالات نادرة وصلنا إلى concentration كلش عالي يمكن أن تكون توكسيك. طبعا المثال على selective toxicity هي عندنا جروب من الانتيبيوتيك نسميها البيتا لاكتام دراكس. هاي الدراكس وين تشتغل على السيل وول اوف ذا بكتيريا. كلنا احنا نعرف انه الايوكاريوت يعني السيل الموجودة بالهيومن اللي نسميها الايوكاريوت ما بيها سيل وول، بس البكتيريا بيها سيل وول. إذن هاي الأنتيبيوتيك راح تشتغل إلها selective toxicity، تشتغل بس على السيل وول. إذن هي راح تأثر على البكتيريا وما تأثر على الهيومن سيل. الخاصية الثانية طلاب هي إنه هاي الأنتيبيوتيك أما تكون بكتيريوستاتيك لو بكتيريوسايدال. البكتيريوستاتيك معناته هاي الانتيبيوتيك not كل بكتيريا ما تسبب لنا قتل البكتيريا، وإنما lead to the inhibit bacterial growth.
وهاي البكتيريو ستاتيك دراجز إنه دائما إحنا لازم نعطيها شو وقت، نعطيها لما يكون الهوست immune system is able to kill the bacteria، لما يكون البيشنت with immune competent system، يعني المناعة مالته قوية، لأنه هذا الأنتيبيوتيك راح تقلل أو تهبط أو تمنع البكتيريال جروث، وبعدين تجي الخلايا المناعية تلتهمها وتقتلها وتتخلص من عندها. المثال على هذا مثل التتراسايكلين والسلفوناميد. الأذر أكشن هو البكتيريوسايدال. البكتيريوسايدال معناته إنه kill the bacteria، ودائما إحنا نعطيها للبيشنت اللي هو يكون immune compromised أو يكون البيشنت لهذا إحنا هذا الأنتيبيوتيك مثل البنسلين والبيتا لاكتام دراكس شو يسوون لنا kill the bacteria. الأذر فيتشر هو السبكترم اوف اكتيفيتي. نشوف انه قسم من الانتيبيوتيك نسميها نارو سبكترم انتي مايكروبيال دراكس. شنو نارو سبكترم؟ معناته انه هي تقتل في limited range of the bacteria. مثلا عندنا الايزونيزايد هذا بس يشتغل على الميكروبكتيريا، بينما نشوف انه التتراسايكلين يشتغل على الجرام نيجاتيف بكتيريا، الجرام بوزيتيف بكتيريا، على الكلاميديا، على الريكتسيا. يعني انت شنو نارو سبكترم، يعني يأثر العفو broad spectrum، يأثر على wide range of the microorganism. إذا إحنا قسم مثلا narrow spectrum تشتغل على limited range، على limited number أو type of bacteria، وقسم عندها broad spectrum تشتغل على wide range of the microorganism. الخاصية الأخرى إنه الأنتيبيوتيك نقدر إنه نعطيها in combination، يعني نقدر نعطي 2 drugs or 3 drugs in combination، يعني بوقت واحد. دائما هذا ايش راح يعطينا؟ اما synergistic effect or antagonist effect. الsynergistic effect اللي هو المهم، احنا مرات نحتاج انه نعطي more than one antibiotic، فاذا كان action of the one drug enhance the activity of the another drugs، معناته انه اذا الدرجين من نعطيهم in combination يصير الاكتيفيتي مالتهم او يكون الاكشن مالتهم more effective، معناته انه هذا synergistic effect، يعني معناته الاكشن مالت الدرج الاول راح يقوي الاكشن مالت الدرج الثاني. واذا لا، هذا الكومبينيشن يؤدي الى عرقلة or interference with the action of the another، هذا معناته نسميه antagonist، يعني مع شغل واحد راح يعاكس الشغل الثاني أو يضعف الأكشن of the other drug. فإحنا دائما نريد نحصل على synergistic effect، يعني نريد نحصل أنه one drugs يكون enhance or to be more effective than one drugs. طبعا اكو indication للcombination therapy. احنا مو دائما نفضل انه نعطي combination of the drugs، لكن اكو عندنا indication او عندنا شغلات انه تستوجب ان نعطي more than one drugs. أول واحد إنه to prevent emergence of resistant strain.
دائما إذا إحنا قسم من الديزيز يحتاج إنه نعطيها التريتمنت for long time، مثلا بالتوبركلوسيس اللي هو السل الرئوي، العلاج مالته من 6 أشهر إلى سنة. فإحنا إذا أعطينا هال6 أشهر كلها one drugs راح يحفز البكتيريا على الريزيستنس، يعني راح تصير مقاومة للأنتيبايوتيك. فلهذا يفضل إنه نعطي more than one or two drugs حتى نقلل من عملية الريزيستنس، عملية المقاومة للأنتيبايوتيك. الشغلة الثانية to treat emergency cases، مثل ما قلت لكم إذا إجتنا حالة طارئة وحالة مثلا إنه يستوجب إنه نعطي الأنتيبايوتيك بسرعة، ما ننتظر 24 ساعة لما يطلع لنا التحليل والسنسيتيفيتي، فلازم نعطي شنو more than one drug حتى يغطي لنا broad spectrum of the microorganism. الشغلة الثالثة إنه حتى نحصل على synergistic effect، يعني حتى drug يقوي الأكشن of another drug. الحالة الرابعة إذا كان عندنا mixed infection، طبعا إذا الميكس انفكشن مثلا عنده خاصة نشوفها هاي وين لما يصير عندنا massive trauma، لما يصير massive trauma ويكون الانجري يكون dirty، فنتوقع انه يكون more than one microorganism موجود بهذه المنطقة، فاحنا لازم نعطي combination of the antibiotics. الشغلة الثانية إنه نريد نعرف شنو الأدفيرس إفكت، التأثير الأنتيبايوتيك على الهيومن. طبعا هي in general أهم سايد إفكت وأهم تأثير للأنتيبايوتيك هو الألرجيك رياكشن. مثل ما تعرفون إنه قسم من البيشنت عندهم هايبر سنسيتيفيتي للأنتيبايوتيك، قسم تصور يعني سامعين إنه قسم من البيشنت يقول والله أنا عندي حساسية للبنسلين، ما أضرب أبر بنسلين، عندي حساسية للبنسلين. يعني حوالي 10% من البوبوليشن هم عندهم allergy to the penicillin. لهذا إنه نشوف إنه كل واحد يحتاج إذا كان أول مرة وما ضارب قبل بنسلين لازم نسوي له فحص مال allergy مال حساسية البنسلين، يلا نعطي البنسلين، لأنه إذا أعطيناه خاصة الIV راح يسوي لنا أنافيلاكتيك شوك. الأذر سايد إفكت هو التوكسيك إفكت، طبعا هذا جدا قليل، يعني إذا كان high concentration of the antibiotic. الشيء المهم إنه يسوي لنا suppression of the normal flora. نشوف إحنا طبعا إذا الاستعمال جدا المفرط بالأنتيبايوتيك والأبيوز، يعني الاستعمال الخاطئ للأنتيبايوتيك راح يسوي لنا suppression للنورمال فلورا، أو sometimes إنه use of antibiotic for the long time يسبب لنا همين نوع من الأمراض اللي يسبب لنا الدياريا وال يعني suppression of the normal flora. حتى مرات يصير عندنا mal absorption due to the suppression of the normal flora. الشيء اللي هو challenging to all the microbiologists، يعني هو التحدي الكبير وخاصة للعالم كله، إنه resistance to the antimicrobial drugs، resistance to the antibiotics. نشوف إنه استعمالات خاطئة للأنتيبايوتيك تأثر على المقاومة البكتيريا لهذه الأنتيبايوتيك، ونشوف إنه كل ما صار استعمال خاطئ وبدون indication للأنتيبايوتيك راح تتعود يصير adaptation
للبكتيريا وتحاول إنه تكون more resistant to the antibiotics. هسه نجي بصورة سريعة نشوف الميكانيزم of action of antibacterial drugs. يعني شنو الأنواع من البكتيريا الأنواع من الانتيبايوتكس اللي تأثر على البكتيريا. عندنا 5 أنواع or 5 classes of the antibiotic which affect the bacteria. أول class inhibit the cell wall synthesis. يعني أول نوع من الانتيبايوتيك راح يأثر على السينثيسيس of the cell wall. المثال على هذا هو البنسلين والسيفالوسبورين والفانكومايسين وكل أنواع البيتا لاكتام دراكس. النوع الثاني inhibit protein synthesis. النوع الثاني يأثر على السينثيسيس of the protein. طبعا عندنا أنواع مختلفة مثل الكلورامفينيكول الإريثرومايسين other drugs. النوع الآخر اللي هو inhibit the synthesis of the DNA. يعني يأثر على النيوكليك أسيد replication مثل الكونيلون والريفامبين. الأذر drugs يأثر على الميتابوليك essential synthesis of the essential metabolite. يعني راح يأثر على الميتابوليزم of essential metabolite الموجودة بالبكتيريا. والمثال على هذا هو السلفوناميد والترايميثيبرين. النوع الخامس هو راح يأثر لنا على البلازما ممبرين. قسم قلنا يأثر على الوول السيل وول، وقسم من الدراج يأثر لنا على البلازما ممبرين مثل البولينوكسين بي. الأول جروب اللي هو البيتا لاكتام دراج اللي يشتغل على السيل وول سينثيسيس. طبعا هو هذا فد جروب كبير من الانتيبايوتيك اللي تتضمن البنسلين والسيفالوسبورين والكاربينين والمونوباكتام دراجز. كل هاي الدراجز تشتغل على السيل وول سينثيسيس. شلون راح تشتغل؟ هاي الدراجز راح تشتغل على انزيم نسميه الترانسبيبتايديز انزيم. هذا الانزيم اللي هم نسميه بنسلين بايندينج بروتين، هذا يلعب دور كبير بالكروس لينكينج بروسيس. إذا تجي البيتا لاكتام دراجز تأثر على هذا الانزيم وتمنع الكروس لينكينج بروسيس. طبعا كل الانتيبايوتكس البيتا لاكتام دراجز تشترك بخاصية انه تحتوي على البيتا لاكتام رينج. يعني الستركتشر مالتها يحتوي على بيتا لاكتام رينج. هسه راح نشوف شلون راح تأثر هاي الدراجز البيتا لاكتام على السيل وول. إذا تتذكرون بالستركتشر مالت البكتيريا، البكتيريال سيل وول يحتوي على البيبتايدوغلاكان لاير. البيبتايدوغلاكان لاير تتكون من الان اسيتايل ميورونيك اسيد، ويرتبط وياها شنو؟ الان اسيتايل جلوكوز امين. يعني الان اسيتايل ميورونيك اسيد ويا الان اسيتايل جلوكوز امين. بكل الان اسيتايل ميورونيك اسيد يرتبط اكو نسميها بيبتايد تشين.
هاي البيبتايد تشين راح النهاية من عندها تكون أو نسميها أو لايسين ريسيديو. هاي البيبتايد ترتبط ويا another chain of the peptide فسوينا intra peptide chain اللي ترتبط هذا التشين مع هذا التشين يرتبط بالبيبتايد another tetrapeptide chain عن طريق البنسلين بايندينج بروتين. يعني يجي هذا الترانسبيبتايديز يجي يربط يسوي لنا كروس لينكينج للتترابيبتايد تشين، لهذا راح يسوي لنا يصنع لنا السيل وول. الانتيبايوتيك ايش راح يسوي؟ من نطح الانتيبايوتيك راح يجي يرتبط بهذه المولكيول اللي هي بنسلين بايندينج بروتين بحيث ما يسوي لنا cross linking between the two molecules، لذلك يؤدي إلى inhibition or disturbance to the wall synthesis. وإذا صار disturbance للcell wall synthesis lead to the rupture of the bacteria and all the content of the bacteria will be burst to the outside and then kill the bacteria. إذن الشغل المهم للأنتيبيوتيك إنه راح يتعارض or interfere with the penicillin binding protein اللي هو نوع من أنواع الترانسبيبتايديز إنزيم اللي يسوي لنا الكروس لينكينج. الكلاس الثاني وعليه من راح يشتغل على البروتين سينثيسيس. قلنا الكلاس الأول راح يشتغل على السيل وول، الكلاس الثاني يشتغل على البروتين سينثيسيس. طبعا إذا تتذكرون إنه عندنا الرايبوسوم عندها 2 سب يونت، عندها ال 30 سب يونت وعندها ال 50 سب يونت. عندنا نوع من أنواع الأنتيبيوتيك نسميها الأمينوغلايكوسايد مثل الجنتامايسين، التوبرامايسين، الأميكاسين، التريبتومايسين، النيومايسين. هاي شو تسوي لنا؟ ترتبط ويا 30S مالت الرايبوسوم سب يونت بحيث interfere with the messenger RNA reading. لهذا إنه تعرقل عملية synthesis of the protein. النوع الثاني اللي هو تتراسايكلين اللي هو مثل الدوكسوسايكلين، هذا هم ترتبط ويا 30S بس شو تسوي لنا؟ بلوك the polypeptide chain elongation. يعني شو تسوي؟ طبعا احنا من نصنع البروتين لازم كل امينو اسيد يرتبط ويا الامينو اسيد ويا الامينو اسيد حتى يسوي لنا بولي بيبتايد. اذا هي تعرقل عمليه الاتاتشمنت of the amino acetyl transverse RNA بحيث تعرقل عمليه الالونجيشن of the polypeptide. النوع الثاني من الانتيبيوتيك وين راح يشتغل على ال 50S سب يونت مثل الكلورامفينيكول. هذا شو يسوي لنا؟ inhibit peptidyl transferase بحيث يقفل أو يمنع binding of the new amino acid to the polypeptide chain. الأذر drugs اللي هي تشتغل على ال 50S هو نسميهن هاي الماكروليدز اللي هي الإريثرومايسين والكلوريثرومايسين والإزيثرومايسين. هذه شو تسوي لنا؟ ترتبط ويا ال 50S
تمنع initiation of complex formation. يعني هي دائما لازم التو سب يونت يتجمعن اثنيناتهم، يعني 30S وال 50S يتجمعن يسوون لنا كومبلكس حتى يبدي يصنع البروتين، فهي تمنع الفورميشن الانيشيشن رايبوسومال انيشيشن كومبلكس. الأذر دراجز هي اللينكومايسين اللي هي من ضمنها الكليندومايسين، هم ترتبط بال 50S وهي شغلها نفس شغل المايكرولين. إذا كل هاي الأنواع تشتغل على البروتين سينثيسيس، قسم من عدها تشتغل على 30S وقسم من عدها تشتغل على 50S. طبعا هذا شكل توضيحي. هاي الرايبوس إذا تتذكرون هاي عندنا الرايبوسوم اللي هي شنو الفاكتوري أوف ذا بروتين سينثيسيس، هي مصنع للبروتينات. عندنا تتكون من 2 سبيونت هي ال 50S وال 30S. لازم يجي المسنجر RNA. طبعا أكيد انتم تعرفوا هاي ماخذيها بالبيولوجي شلون عملية الترانسليشن. فتجي الانتيبايوتيك ايش راح يسوي؟ قسم لنا من الانتيبايوتيك تشتغل على ال 30S اللي هي شنو؟ تشتغل بحيث تعرقل عملية البروتين سينثيسيس بحيث تعطي رونج كود، فلهذا تعرقل صنع البروتين. قسم من عدها قلنا التتراسايكلين اللي هي شو تسوي لنا؟ تعرقل أو interfere with the attachment of the transverse RNA ويا المسنجر RNA. قسم من البروتين اللي يشتغل همينة على 50S اللي هو يمنع الترانسلوكيشن موفمنت، يعني بحيث يمنع موفمنت الTRNA راح ينتقل من المنطقة إلى منطقة حتى ياخذ الطبعة ويصنع لنا الأمينو أسيد. الكلوروفينيكول قلنا يسوون inhibit the formation of the polypeptide. إذا كل هاي الانتيبايوتكس الأنواع الانتيبايوت تأثر على البروتين سينثيسيس. النوع الثالث قلنا يشتغل على ال DNA synthesis، يعني هاي يشتغل على الأنواع من الإنزيمز اللي لها علاقة بالDNA synthesis. من هاي الانتيبايوتيك مثل الريفامبين اللي هو عليه من يشتغل على DNA dependent RNA polymerase بحيث inhibit RNA synthesis. النوع الآخر هو الكونيلون والفلوروكونيلونز يشتغل على DNA gyrase. كل هاي اللي دائما تستخدمها البكتيريا لصنع DNA. النوع الآخر اللي هو يشتغل على البلازما ممبرين. طبعا هذا نوع من الانتيبايوتيك يكون توكسيك للهيومن مثل البولوميزين بي، لأنه مثل ما تعرفون أنه البلازما ممبرين موجودة بالبكتيريا وموجود بالإيوكاريوتيك سيل. لهذا هذا النوع من الدراكس ما نعطيه بارنترالي، يعني ما نعطيه يدخل داخل الجسم، بس نعطيه توبيكالي، يعني نعطيه استخدام خارجي مثل الأويتمنت حتى لأنه ما يكون توكسيك للهوست. النوع الآخر من الأنتيبايوتيك هو يشتغل على الإسنشال ميتابولايت، يعني دائما البكتيريا عندها مثلا فد essential metabolic process، فهاي الدراج راح تشتغل على الإنزيم اللي تستخدمها بالميتابولايت بحيث تقطع عملية الميتابوليزم مالت الإسنشال molecules.
النوع من هذه الانتيبايوتيك مثل السلفونامايد والترايميثيبرين. طبعا السلفونامايد إيش راح يسوي لنا؟ هو يشبه البارا أمينو بنزويك، لهذا إنه راح يمنع الداي هيدروتيريك أسيد. الترايميثيبرين هم يشتغل على الخطوة الرابعة من لتكوين الفوليك أسيد، بحيث يكون يمنع التتراهيدروفوليك أسيد فورميشن. حتى نوضح لكم إياها أكثر، نشوف إنه عندنا دائما البكتيريا هي تستخدم الفوليك أسيد، يعني تصنع حتى قسم من الميتابولايت اللي هي الثايميدين يعني تاخذ الفوليك أسيد وتصنع من عندنا الثايميدين والبيورين والميثيونين. نشوف إنه هاي الدراجز السلفونامايد والترايميثيبرين راح يشتغلن على بعض الإنزيمات حتى تمنع تكوين التتراهيدروفوليك أسيد. فنشوف إنه البارا أمينو بنزويك أسيد عن طريق إنزيم اللي هو تريدين سينثيتيز راح يتكون لنا داي هيدروتيروك أسيد، بعدين يتحول إلى داي هيدروفوليك أسيد، بعدين يتحول إلى تترا هيدروفوليك أسيد. إذن هذا التترا هيدروفوليك أسيد هو essential metabolite جدا مهم للبكتيريا، من الإسنشال ميتابولايت مالت للبكتيريا اللي تستخدمها حتى صناعة الثيميدين والبيورين والميثيونين. فهي عندنا قسم من الأدراج مثل السلفونامايدز والترايميثيبرين هذا يشتغل على هاي الستيبس، يمنع الداي هيدروتيرويك أسيد، والترايميثيبرين يمنع التترا هيدروفوليك أسيد. إذن يشتغل على هاي الستبات بحيث يمنع تكوين التترا هيدروفوليك أسيد. طبعا هاي نشوف إنه هاي الدرجات دائما تكون بكتيريوستاتيك، يعني إذا من نقطع العلاج راح ترجع البكتيريا همينة تكمل، يعني تقدر إنه تصنع هذه التتراهيدروفوليك أسيد وإعادة الجروث of the bacteria. دائما طبعا بين التو drugs يضل in combination، يعني نعطي السلفونامايد ويا الترايميثيبرين حتى نحصل على synergistic effect، يعني واحد يشتغل على هاي الستيب وواحد يشتغل على هاي الستيب بحيث يمنع الاسنشال ميتابولايت اللي تحتاجها البكتيريا. طبعا هذا احنا عرفنا، بعد ما عرفنا الأنواع من الكلاسات أو عندنا 5 class of antibiotic اللي تشتغل على البكتيريا، راح نشوف إنه أريد أحكي لكم على معلومة إنه شلون راح نسوي أو نختار الانتيبايوتيك فور ثيرابي. طبعا لازم إنه يصير تعاون بين الميكروبيولوجيست والفارماكولوجيست، ولازم واحد عنده detail knowledge، واحد عنده معلومات شلون راح يشتغل هذا الدراج، عنده معلومات دوائية يعني يعرف عن الانتيبايوتيك شلون راح تشتغل، عنده معلومات عن الميكروبيولوجي عن البكتيريا وشلون راح تصير الديزيز حتى نعطي الجود تريتمنت. مثل ما قلت لكم احنا بالبداية قلنا الامبيريك ثيرابي، انه قبل
إذا إحنا بعدنا ما نعرف الانفكتد مايكرو أورجانيزم راح إحنا نعطي بالبداية برود سبكترم من الانتيبيوتيك حتى شنو يأثر لنا على المايكرو أورجانيزم اللي إحنا نتوقعها أن يسبب لنا هذا الانفكشن. بعدين لما نعرف المايكرو أورجانيزم لازم نعطي فد الدراكس واحد اللي هو يكون سبيسيفيك توكسيك للمايكرو أورجانيزم. طبعا احنا لازم نكون كلش حذرين يعني باستخدام الانتيبيوتيك حتى نمنع، لأنه احنا قلنا قصة من الانتيبيوتيك تكون سوينا توكسيسيتي، خاصة طبعا احنا قصة الانتيبيوتيك مثلا ما نقدر نعطيها للبيشنت اللي عنده هو مثلا كدني انجري، مثلا إذا أو عنده ليفر دامج، مثلا عندنا الأمينوغلايكوسايد الجرامايسين، إذا واحد عنده فد بروبلم بالكدني ما نقدر نعطيه يسوي لنا يزيد التوكسيسيتي. فلازم احنا نكون جدا حذرين حتى نقلل عملية التوكسيسيتي of the antibiotics. طبعا قسم من الانتيبيوتيك تسوي interaction with the other medication، وخاص طبعا هاي جدا قليلة. قسم من الانتيبيوتيك لها علاقة بالكونتراسبتيف يعني بالحبوب المانع الحمل. الأثر يعني سايد إفكت اللي هو إحنا لازم يكون بالسيف سايد هو الهايبرسنسيتي رياكشن. أتصور هو هذا أهم شيء لازم إحنا نكون حذرين. كل بيشنت لازم نسأله قبل ما نعطيه الأنتيبيوتيك، خاصة البنسلين يا جماعة البيتا لاكتام دراكس، إنه هو عنده حساسية أو ما عنده حساسية، لأنه sudden injection of the antibiotic خاصة البنسلين، خاصة إذا أعطيناه IV راح يسبب لنا أنافيلاكتيك شوك، ودائما هو الأنافيلاكتيك شوك يؤدي إلى الديث. طبعا قسم من الأنتيبيوتيك ما نعطيها بالبريجننت وومن مثل التتراسايكلين lead to the discoloration of the teeth، يسوي grey discoloration. والشيء المهم وجدا مهم الانتيبيوتيك، باستعمال الانتيبيوتيك هو الانتيبيوتيك ريزيستنس، واللي راح نحكيها بالمحاضرة الجاية إنه المعضلة الكبيرة والمشكلة البيج بروبلم اللي تواجه العالم كله هي الانتيبيوتيك ريزيستنس. نشوف إنه كل ما يطلع انتيبيوتيك جديد يصير أبيوز يعني استعمال خاطئ لهذا الانتيبيوتيك، بحيث تقوم البكتيريا تتفنن أو تسوي modification بحيث تكون more resistant to this antibiotic. إذن المشكلة الكبيرة اللي تواجهنا بالانتيبيوتيك هي الانتيبيوتيك ريزيستنس. وشكرا جزيلا، هذه تنتهي محاضرتنا. طلاب إذا عندكم مثل ما كل محاضرة إذا عندكم سؤال أو استفسار أو أي شيء أنتم ما فاهمين عن الأنتيبيوتيك يمكن أن تسألوني، وأنتم راح طبعا هذا الشيء مختصر عن الأنتيبيوتيك، لأن أنتم راح بالمادة الأدوية إن شاء الله بصف ثالث راح تاخذون بشكل مفصل الأنتيبيوتيكس والأنواع مالتها والدرجات والسايد إفكت. أنا مجرد شرحت لكم على فيما يتعلق بالبكتيريولوجي، اللي شلون الأكشن of the antibiotic، اللي شلون التأثير أو المود of action of the antibiotic on the bacteria. شكرا جزيلا.